La proposition تاع القوانين دارمانان اللي كانوا باغيين يفوتوا mois septembre في ال Sénat باش يفوتوا عليهم، دخلوا معاهم قوانين واحد اخرين نتاع les autres partis، من بينهم les Républicains، اصعاب بالبزاف. Mois septembre في ال Sénat غادي يخلطوا هادو زوج قوانين ويخرجوا قانون موحد يولي ساري المفعول، وقوانين صعاب بالبزاف. اسمعوا attentivement. اولا، l'aide médicale d'État يقلعوها وتولي l'AMU، l'aide médicale d'urgence. معناتها اي انسان عنده حاله استعجاليه يفوت، والا ما عندوش حاله استعجاليه يخلص من جيبه. Enfant mineur من تحت 18 عام عنده الحق باش يدير الكواغط على والديه. قال لك لا، 18 عام نهودوها وتولي 16 عام، و droit sol نقلعوه. La carte de séjour métiers en tension، اولا قال لك باللي 3 ans de présence، 8 fiches de paie. هذا القانون تاع دارمانا. Les autres partis قال لك لا، يا اما نديروها 5 ans de présence ولا 7 ans de présence باش عادي يدير الطلب نتاع la carte de séjour métiers en tension، ولازم يبروفي 18 mois في le même poste، ونقلعوا له كاع المساعدات الاجتماعيه. يعني الانسان اللي يعطوه la carte de séjour métiers en tension ما يوليش عنده الحق باش يدير طلب السكن ولا المساعدات الاجتماعية ولا ال chômage ولا le RSA، ولازم يبين لنا يكون عنده un fonds d'installation. واش هو le fonds d'installation؟ كيما انت كي تكون في البلاد وتبغي دير طلب نتاع الفيزا، تعطيهم هذاك le relevé bancaire نتاعك باللي فيه 3000 ولا 4000 euros de côté، باللي voilà انا عندي الدراهم، اعطوني الفيزا ونفوت ونروح نفواياجي بدراهمي. Alors كي تبغي دير طلب نتاع ال métiers en tension، لازم يكون عندك relevé bancaire يكون فيه plus de 4 fois le SMIC، يعني plus de 5000 اورو، باش تقول لهم اعطوني هاد la carte séjour وانايا نكري وحدي ومنا وملهيه. يعني كي يعطوها لك ما تروحش la mairie دير طلب نتاع السكن. وتاني ما عندكش الحق باش دير ال regroupement familial. يعني الا كنت باغي تديها وتهوي تتزوج في البلاد، ولا انت اصلا مزوج في البلاد وعندك الاولاد وكلش، ما تقدرش دير لهم ال regroupement familial. و même هنايا في فرنسا باش دير ال regroupement familial، الا كان عندك مرتك وولادك عايشين معاك، لازم تكري وحدك ولازم تبروفي لهم باللي عندك الدراهم باللي تقدر تكري منا وملهيه. يعني كيما قالها لي البارح واحد député في la Cimade، قال لي هذه من اصعب les cartes séjour اللي شفناهم في حياتنا. و même واحد كيبغي يدير la demande d'asile، بكري كان واحد كي يدير طلب نتاع demande d'asile يعطوه ال récépissé ويطلقوه في la nature، il fait ce qu'il veut. دروك قال لك لا، نديروه في ال centre de rétention 15 jours. Au bout de 15 jours, il aura sa réponse. إلا كانت une réponse positive, eh ben, tant mieux pour lui. وإلا كانت une réponse négative, il aura de suite une OQTF, يعني obligation de quitter le territoire français. وقال لك ايضا هذه la carte séjour métiers en tension ما تقدرش من بعد تبدل لها statut واحد اخر، ولا الا كانت عندك 5 دير مثلا طلب تاع الجنسية منا ومن. يعني صاير لها كيما les cartes séjour نتاع الناس اللي عايشين في الخليج، tant que راك تخدم يرونوفلوها لك، تحبس الخدمة يقلعوها لك. ربي يجيب التسهيل. و vraiment قوانين صعب بالبزاف، مازال ما يطبقوهم، يعني ما تخافوش. وحتى وكان mois septembre يقدروا يفوتوا في ال Sénat، كاين تاني الطعن ويقدروا الناس يطعنوا في المحكمات ومنا وملهيه. و même الا كان فوطاو عليهم، يعني باش يطبقوهم بالك حتى ل 2025 et tout. انا نتمنى لكاع الناس اللي راهم هنايا زيروا روحكم وخطوكم المشاكل، parce que قال لك même الا كان واحد عنده parent d'un enfant français وحكموا عليه plus de 6 mois تاع الحبس، يقلعوها له ويصيفطوه expulsé. يعني هذه déjà داخله في القانون تاع دارمانا. Alors يا جماعة mettez-vous à carreau، خدموا وخطيكم المشاكل، voilà tout simplement، parce que يلقطوا غير في السبايب. وهذوك الفيديوهات اللي انا شفت البارح ولا البارح، فيديو في سان دوني نتاع واحد هرب من la police وغرق وقعدوا تسموه، على راكم تبارطاجوهم. زعما نتوما راكم تقولوا les Français حنا تاع مشاكل، وشوفوا حنا كي نلعبوها وشوفوا حنا كي نجاوكش. حشموا يا جماعه. هادو هما les vidéos اللي راهم يزيدوا يطلعوا الكراهية نتاع الفرنسيين ضد الحراقه. ماذا بيا اي واحد عنده هاد الفيديو يسوبريميه برحمة الشوابين.